مفردات اللهجة العراقية هواية وما تخلص، واليوم عدنا مفردة اسمها طكة وأخواتها فقط في العراق. طكني يعني ضربني، طك التاير يعني انفجر التاير. يطقطق بالسوق. يطقطق بالسوق يعني يشتغل أعمال حرة. طقت براسه. طقت براسه يعني قرر على استعجال وبدون مشاورة. أطقها ركضة. طقها بركضة. أطقها بركضة. يعني يركض بسرعة. يطق اصبع. يطق اصبع يعني فرحان. طق لي صورة. يعني التقط لي صورة. طق بيضة يعني قل البيض بالزيت. طقوه بالدهن من المصطلحات العراقية ما بعد السقوط يعني كتلوه. طق طقة مو طبيعية أو طقت وياه أو أموره طاقة، يعني اشتهر أو صار من أصحاب الأموال والأملاك بسرعة. طق الشجر يعني تفتحت أوراق الشجر بالربيع. أسمع طقطقة يعني أسمع أصوات غريبة. طقت الكهرباء يعني انفجرت أو انقطعت الكهرباء. طقطق حرمل يعني بخر ضد العين. طقت روحي يعني ما له خلق ومزاج. قام يطقطق يعني قام يخاف. قلبه يطقطق يعني روحه لايبة على شي. ويقول لك لا تصير طقطوقي يعني لا تصير مو تمام. وحاجة طقطوقية يعني حاجة صنع بالصين. طقوق يعني زنقين. ووحدة طاقة يعني خشمها عالي وما تتحكى، لو زنقينة لو حلوة. ولا طقة يعني لا علم ولا فهم. طقوله سيفونة يعني طردوه من الشغل. وأخيرا طقت حوصلتي.